مشاهدينا تلفزيون النصر 24 في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم كمان في برنامج الناس والمجتمع، برنامج الناس والمجتمع. اليوم كان نجينا قابلنا إمامنا مسجد الشهداء، وإن شاء الله نقدر نجمع في ما يخص البرنامج بالدورنا الأئمة في المساجد. إن شاء الله خليكم معنا ونشوفوا كيف. السلام عليكم شيخنا. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اليوم كان جينا قابلناك وانتو يعني دوركم شنو في المساجد للأئمة؟ طيب، بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد نرحب أولا بتلفزيون النصر، نسأل الله سبحانه وتعالى لهم التوفيق. الإعلام له دور كبير في المجتمع، فنحن كأئمة دورنا دور إرشادي ودور توعوي، ونفهم المواطن على أنه يتماسك ويتعايش ويعيش بالسلم والأمان، لأن دور الأئمة دور كبير. النبي صلى الله عليه وسلم كان جاء في مكة المكرمة والمدينة المنورة، لقى الناس يعني مختلفين، في أقل شيء يحصل قتال ويستمر قتال لفترة طويلة، ولكن عندما جاء النبي صلى الله عليه وسلم لما الناس ووحد كلمتهم وألف بين قلوبهم وصاروا إخوان متحابين متعاونين، فده إسلامنا، ده هو ده إسلام ذاته. الله قال لنا: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. لذلك فالأئمة عليهم أن يتحملوا هذه المسؤولية، والدعاة والعلماء يقوموا بالتوعية. أي ناس كلها لو مشوا يعني عملوا دراسة ولفوا مناطق شات منطقة وأنه القتل ده جريمة، وأنه الناس كلهم إخوان، ومن أبونا آدم وأمنا حواء، والله سبحانه وتعالى أمرنا ووجدنا فوق هذه الأرض وتحت السماء في هذا الوقت بالذات. الله اختارنا نعيش سوا ونعيش إخوان، والمسلم أخو المسلم، والإنسان كله أخو الإنسان. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. فدورنا أئمة دور كبير، لأنه هم ورثوا النبي صلى الله عليه وسلم، والنبي صلى الله عليه وسلم كان يدل الناس إلى كل خير ويمنعهم من كل شر. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، أولئك هم المفلحون. أيوة شيخنا، تقدر تأجل لنا الناس اللي يدوروا الخراب في البلد، يعني رسالتك شنو لهم يعني البلد؟ طيب، الناس اللي يدوروا الخراب في البلد ده رسالتي لهم أن يقدموا مصلحة البلد. أيوة. مصلحة المواطن. هذا البلد أمانة. أيوة. أمانة في أيدي الجميع. أي واحد كله يشوف الشات ده مثل بيته. أيوة. يشوف أي واحد، في إنسان يقوم يخرب بيته، ما في إنسان يقوم يخرب بيته بعيدة. أيوة. إذا الشات ده بيت الكبير لكل الشاديين. عشان كده الصغار والكبار والنساء والمتعلمين والمزارع في مزرعته والتاجر في متجره والموظف والعسكري والبوليس والأمن كلهم يشاركوا عشان يبنوا الوطن. عشان كده النبي صلى الله عليه وسلم كان يحب الوطن. أيوة. وكد مرق من مكة قالوا مرقوه وماشي على المدينة، لفت لمكة وقال: أنت أحب البلاد إلي لولا أن أهلك أخرجوني ما خرجت منه. أنت بلدي نحبك شديد، لو ما أهلك ديل مرقوني أنا ما مرقت منا. والله سبحانه وتعالى عشان شاف النبي صلى الله عليه وسلم حبه لبلده، عشان كده أنت وعد يرجع مرة تانية. الله قال: إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. يرجعك مرة تانية بطريقة النبي صلى الله عليه وسلم. شال الطمانينة وعدنا الله ومشى المدينة. هناك كمان دعا: اللهم كما حببت إلينا مكة حبب إلينا المدينة. وكذلك حرم المدينة ودعا لها. لذلك حب الأوطان ده من الدين. لذلك أي واحد كله لابد يحب دينه ويحب وطنه. والله سبحانه وتعالى اختار لك هذا الوطن وهذا التراب. أجدادك كل عاشوا هنا، ويعني جداتك كل عاشوا هنا، وأبهات عاشوا هنا، وأنت ولدت هنا وتأكل من خيراته وتمشي فوق أرضه وتتزلل سماعه. إذن عليك أن تشكر الله سبحانه وتعالى وتحافظ على هذا الوطن. والله سبحانه وتعالى أمرنا أن
أن نحافظ على الوطن ونحافظ على التراب ونعمر التراب. هو الذي أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها، طلب منكم أن تعمروا هذه الأرض. وكذلك هو الذي جعلنا خلائف في الأرض. الله سبحانه وتعالى جعلنا إنسان خليفة في الأرض، يقوم بالحق، يحكم بالحق ويحكم بالعدل، وكذلك يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر، ويعيش هذه أيام دنيا كلها أيام قلائل، فتعيش بخير وسلام، والناس يبقوا مفاتيح للخير ومغالق للشر. أي خير كله يدعو الناس إليه، وأي شر باب شر كله خليه يسدوا. عندئذ الناس كلها يعيشوا بأمان. التخريب والدمار ويعني قدرون والزلط كله يولوا نار ويامروا ويخربوا ويسرقوا حاجة الناس، ده كلها جريمة. والشين شات أخذ اسم كبير، زمان كله اسمه مرفوع، وبعد موت المارشال كما اسمه ارتفع مرة واحد. عالم كله عرفوا على أنه تشادين دين ناس فاهمين، ناس متماسكين، ناس يعني يقدروا يعرفوا مصلحة بلدهم، اتماسكوا ما خربوا بلدهم بعد ما مات الرئيس في الحرب الله يرحمه. فده بعد ده كمان الحكومة اللي هسه جاء انتقالية عندها سنة واحد. سنة واحد ده وماشيين كويس، هم كله يحبوا خير لبلدهم. تجربة بسيطة، خلي فترة الانتقالية كلها ينتهي ويجي حكومة منتخبة. بعد ده كمان يقرروا في أشياء المسيرية مثل العلاقات الدولية، علاقات كيف مع الدول ده يكون كيف على حسب مصلحة الوطن، وعلى حسب نقول اتفاقية ده كان فرنسا كان أي دولة كلها نقول اتفاقية ده ما ينفع معنا كتشادين، واتفاقية ده سمع مع كل الدول نشيفوا ده. لكن في وقت حكومة المنتخبة، ما زمن حكومة الانتقالية، ما نحمل الحكومة الانتقالية فوق طاقته. لذلك نسأل الله سبحانه وتعالى هم كمان يوفقهم، والمواطنين الصغار والكبار والسياسيين كلهم يعني يتحملوا المسؤولية، أنه أي واحد كله يشوف تشاد ده مثل بيته داخل، يحافظ على ممتلكاته ويحافظ على أمنه. عندئذ يكون نعيش بسلام. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من أصبح آمنا في سربه أي في بيته أو في وطنه ومعافا في بدنه، معناته هو عافي في جسمه ما مرضان وعنده قوت يومه، فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها، مثل إنسان ملك الدنيا كله. لذلك العافية ده ما عندها الثمن. ناس الفقدوا عافية اليوم كيف يعيشوا؟ لاجئين نازعين، وبعدين دخلوا البحر أكلوا الحوت، وبعدين تشردوا يتموا، والنسوان الأرامل أمهات سكالى. فنحن البلد ده الآن آمن ومستقر، ما نخرب، نحافظ عليها ونعتبر بغيرنا. لذلك السعيد من اعتبر بغيره. نسأل الله أن يجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. تمام. شيخنا رسالتك شنو للأئمة عشان يقوموا بدورهم؟ يعني رسالتي للأئمة عليهم أن يتحملوا المسؤولية. هم مكان قاعدين ده مكان هنا مسؤولية. الله سبحانه وتعالى اختارهم أئمة ودعاة وعلماء يوجهوا الناس توجيه صح، توجيه خير، يوروهم درب الخير ويمنعوهم من درب الشر، يأمروهم بالمعروف وينهونهم عن المنكر. لا بد لأي إمام كله يقوم في جامع حقه، في كرشي حقه، في الحي اللي هو موجود، يعمل توعية ويرسل رسائل حقيقية وهادفة في الأمن والسلام والاستقرار والأمان والوئام. الناس كلهم إخوان. لذلك الرسالة دي رسالة كبيرة، فأي ناس لو قاموا بالتوعية في منطقتهم الشات كله يقى آمن، الناس كلهم واعين. إنسان الواعي ده ما يقتل أخوه ولا يعير أخوه، ولكن إنسان الجاهل واليتبع هواه ويتبع الشيطان هو ده يتبع خطوات الشيطان ويخلق البلبلة ويخلق البرجلة. لكن الإنسان الفاهم ده دائما يساهم بالخير. لذلك نقى مفاتيح للخير ومغالق للشر، وعلى الأئمة يتحمل مسؤوليتهم، وكذلك الحكومة كمان يجمع الأئمة ويوجههم ويوفر لهم المعينات ويقوم بالتوعية. هذا أمر مهم جدا جدا. وكذلك مجلس أعلى للدعوة كلهم يشاركوا في توعية المواطن إن شاء الله. إن شاء الله. يا شيخنا رسالتك الأخير يعني المشاكل القبلية هل بيجيب عدالة في البلد؟ مشاكل القبلية، النبي صلى الله عليه وسلم للمشاكل القبلية والعصبية قال: دعوها فإنها منتنة، معناه اتركوا خلوا القبلية فإنها عفنة. النبي صلى الله عليه وسلم شغل قال عفن، انت تقولها له لا ما يبقى. لذلك علينا أن نتمسك بديننا وأخلاقنا. الإنسان ده عنده قيمة، قيمة هنا إنسان ده ما في قبيلته، ما في قبيلته
ولا في لونه ولا في طوله ولا في عرضه ولا في لسانه في لغته، ولكن قيمة الإنسان الحقيقية في القيم والأخلاق والمبادئ والتصرفات والسلوك. الإنسان يتعامل به مع الآخرين، يكون إنسان محترم، يعترف بالآخرين ويحترم الآخرين ويقدرهم، لا يسخر بهم ولا ينقص من قدرهم، بل يحبهم، هم مواطنين معه سواء كان مسلمين ولا غير مسلمين، يحترمهم ويقدرهم. بهذه الطريقة التبادل الاحترام والتقدير والتعاون، وتعاونوا على البر والتقوى والتضامن والتماسك، يبقى مجتمع قوي، مجتمع متحابب متعارف. عندئذ العدو كل ما يلقى مكان يدخل، ولكن إذا كان شافكم أنتم مختلفين ومشتتين، ده العدو كمان يلقى يدخل وسطكم، بعد ذلك يخلق لكم فتنة، والفتنة ده كمان لو جاء ما يخلي أي واحد، ما يفرق بين الناس، ما يفرق بين الظالم والمظلوم. لذلك الله سبحانه وتعالى يقول: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. عشان كده الناس يخلوا بالهم ويجتهدوا على أن يبعدوا الفتنة ويتماسكوا ويتآخوا. الله سبحانه وتعالى يقول: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. قال لتعارفوا، ما قال لنا لتقاتلوا ولا لتنابزوا ولا لتعيروا، ولكن قال لتعارفوا. لذلك إن أكرمكم عند الله أتقاكم. أكرم عند الله، أفضل عند الله، أحسن عند الله إنسان التقي الخائف الله، اللي يراقب الله، اللي يرجح مصلحة الناس، يحب خير لكل الناس، إنسان ما حسود ولا متكبر ولا متعالي، يشوف الناس كلهم إخوانهم، ده محبوب عند الله سبحانه وتعالى. لذلك علينا أن نتقي الله سبحانه وتعالى في السر والعلانية حتى ندخل في رحمة الله. إن الذين اتقوا، الله سبحانه وتعالى قال: إن المتقين في جنات وعيون ومن يتق الله يجعل له مخرجا ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. عشان كده نتقي الله سبحانه وتعالى حتى نكون من المبشرين. أيوة تمام. شيخنا قبل نختم البرنامج، عندك آية منه عشان تقريها لنا عشان يعني نكمل فوقها؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم، ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان، أولئك هم الراشدون، فضلا من الله ونعمه، والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء
عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. القرآنية خلاص برنامج الناس والمجتمع كمل، وعلم كان قابلنا إمامنا مسجد الشهداء الشيخ إدريس ماكين ورانا الكثير وكان شاهدتوا وسمعتوا، وإن شاء الله البرنامج تلقوه في حلقة الآخر. هناك في التصوير أبو محمد ومعكم كمان موسى محمد. نقول لكم تابعوا متابعة سيرة ما باقي برنامج عن التلفزيون النصر وإذاعة النصر. تابعوا متابعة سيرة. إلى اللقاء.